حدثت هذه القصة في لبنان في عام 2015. كانت هناك امرأة تسمى سارة الأمين، عمرها 47 سنة، لبنانية الجنسية، وكان زوجها عمره 54 سنة. وكانت سارة ربة بيت ولديها 4 بنات، ولديها ولد واحد عمره تقريبا 23 سنة. وكانت سارة تعيش حياتها وهي تتعذب مع هذا الزوج، فزوجها رجل عنيف للغاية ودائما يعتدي عليها بالضرب والسب والشتم، وكانت له تصرفات غريبة، فكان يحرمها من زيارة أهلها منذ أكثر من 20 سنة، ويقول لها أنا الآن أمك وأبوك وزوجك وكل شيء. وكانت المرأة تريد الستر ولا تريد التخلي عن أولادها ال5، وكان هذا الرجل دائما يهددها بالطلاق إذا فعلت وذهبت لأهلها بالفعل أو تحدثت معهم بالهاتف. قالت المرأة له حسنا لا توجد مشكلة، تريدني أن أجلس في البيت فأنا سأجلس في البيت تجنبا لشرك. فقد تحملته هذه المرأة سنوات عديدة، وأصبح أولادها الآن كبار ولم يعد بإمكانها تحمل ذلك، فزوجها يوم بعد يوم يتمادى في شره لها، فأحيانا يضربها على رأسها ويجرح رأسها ويحصل لها جرح قطعي وتتعالج وتسكت وتقول سأتحمل من أجل أبنائي. وأبناؤها أصبحوا يتدخلون بينهم ويحاولون تهدئة الأمور، ولكن والدهم كل مرة يتمادى، وكثيرا ما كان يريد أن يخرج سلاحه من نوع كلاشينكوف كان يضعه عنده في البيت ويقول لا سأخرجه وأطلق عليك النار، أريد قتلك. وهي تقول هذا مجرد تهديد وهو غاضب وتسكت. بدأت المرأة تحزن، وبعدما وصلت حدها معه ذهبت لأهلها وقالت لن أرجع له مرة ثانية. تدخل الناس ومعارفهم وأصدقائهم، وخاصة جارتها التي كانت تسكن معهم في نفس العمارة، وهذه كانت صديقتها الروح بالروح، وهي التي ذهبت وتدخلت وتوسطت عند سارة أنها ترجع لبيتها ولأبنائها. وكانت هذه لم تكن أول مرة تفعل ذلك، فيمكن أن تكون المرة العاشرة وأكثر. وكانت سارة آخر مرة هذه كانت عازمة أن لا ترجع له، لكن استطاعت جارتها أن تقنعها بشيء واحد، فقد قالت لها للمعلومة بعد يومين عيد ميلاد إحدى بناتك التي ستبلغ 17 عاما. وكانت سارة المسكينة قلبها معلق ببناتها ومستعدة للتضحية بكل شيء من أجل أولادها، فعندما قالت لها الجارة عيد ميلاد ابنتك وابنتك كبرت وهي تتمنى أن تكون أمها موجودة معها في عيد ميلادها، استطاعت أن تقنع سارة أن ترجع مرة أخرى لبيت زوجها. ورجعت هذه المرة بنفسها دون أن يتدخل زوجها لترجع مرة أخرى. وقد صارت الأمور بطبيعتها أول يوم، وفي ثاني يوم كان عيد ميلاد ابنتها واحتفلوا بالليل. وقبل أن يناموا بعد الاحتفال كان هذا الزوج الملعون حاقد عليها، فقال لها كيف تترك البيت وتذهبي عند أهلك وأنت تعلمين أنني أكرههم. وكان يكرههم فقط بدون سبب، فهم لم يعتدوا عليه بشيء، وهي ليست لديها إخوان أو أخوات، فقط أبوها وأمها وهم كبار بالعمر جدا. تجاهلت المرأة كلامه وذهبت لتنام. جلس الرجل يفكر ويقول هي رجعت بنفسها وأنا لم أؤدبها لأنها ذهبت عند أهلها، وعندما عادت أيضا ليس بإذني. فقد بدأ الشيطان وليعوذ بالله أن يلعب به، وبدأ يوسوس له وهو يشرب المسكرات. وعندما حانت الساعة 4:30 أو 5 فجرا ذهب الرجل وأخرج سلاحه الذي يهددها به كل مرة أنه سيطلق النار عليها وسيقتلها. وأيقظ زوجته سارة وقال لا استيقظي، أريد أن أتحدث معك، تعالي لغرفة الجلوس. وكانت المرأة خائفة وتقول له ماذا بك، ماذا تريد؟ قال لها لماذا تركت البيت؟ قالت له هذه المرة رجعت وانتهى الموضوع. قال لها أنت
تركت البيت ولا تسمعين كلامي، وعندما أقنعتك صديقتك أن ترجعي مرة أخرى رجعت، وعندما أنا أتحدث معك لا تسمعين كلامي. قالت له الآن أنت ماذا تريد مني؟ وظلت تصرخ. وكان في ذلك الوقت في يده السلاح، وكالعادة أنه فقط يهددها بأنه سيقتلها، لكن هذه المرة خرجت الطلقة الأولى وقد أصابت كتف سارة، لكنها كانت مجرد إصابة سطحية. بدأت سارة تصرخ وتقول والله سأريك وسأبلغ عنك. وقد كان بإمكانه أن يتدارك الموضوع، فحمدا لله لم تكن الطلقة قاتلة. لكن هذا الرجل عقله قال له ما دام أنك أطلقت النار أول مرة فقد انتهى الأمر. وبدأ يرشها بهذا السلاح طلقات وراء طلقات حتى حطم رأس هذه المسكينة، وقد أخفيت ملامحها من كثرة الطلقات التي أصابت رأسها. استيقظ أبنائها من أول طلقة ودخلوا ووجدوه يواصل الطلقات الأخرى، وأمهم تسبح في دمها وقد ماتت. فظل أبناؤها يصرخون على أبوهم ويقولون يا بابا لماذا تفعل هذا؟ توقف. وهو يقول لابنه يا ولدي أمك انتحرت. انصدم الولد، فوالده قتل أمه وهو يسأله لماذا تفعل هذا، وأبوه يقول له أمك انتحرت. تم إبلاغ الشرطة وجاءوا وألقوا القبض على الرجل وأخذوا السلاح ورفعوا الجثة، وأصبح الوضع مأساويا. وعند معرفة والد ووالدة سارة بهذا الموضوع انصدموا وتم نقلهم إلى العناية المركزة، فما كفاه أنهم محرومين من ابنتهما بل قتلها لهم. ذهبت القضية للنيابة وحققوا مع الزوج، والزوج بدأ ينكر ويقول لا ليس صحيح، سارة هي من أطلقت النار على نفسها وانتحرت. يقولون له كيف انتحرت؟ يقول أخذت السلاح وأطلقت النار على نفسها، لكن كيف تقتل نفسها بهذه الكمية من الطلقات الكبيرة في الوجه؟ لذلك ظنوا أن به حالة نفسية. وفي أول محاكمة له حضر ولده الكبير وكان هو الخصم لأبوه وطالب بإعدامه، وأكد أن أبوه سليم عقليا وليس فيه أي شيء، وأن هذا الأب حقير للغاية، وأنه كان يهدد كذلك الولد ويهدد إخواته بالقتل، وكان دائما يهدد أمهم واعتدى على أمهم أكثر من مرة، وأن أمهم فعلا كانت مسكينة وتتحمل ظلم هذا الرجل وصامتة من أجل أبنائها. لكن هذا الأب هو الذي كان لا يريد ترك الشر، وقد أحالته المحكمة للطب النفسي وأثبت الطب النفسي أنه عاقل، وبالفعل تم الحكم على الأب بعد عدة جلسات بالإعدام. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.